يمه يمه يمه. علاوي هسه انا وثقيت من نفسي، انا مو فقر، شلون؟ لكن ثلاث بيوت صار لي شقد احسب بيهن ما هو بيهن. راحت كم بيت يا بيت فلشت. عمي ذاك اليوم هذاك البيت خطيت فلشته وصار 3 ايام يبنون. راحت ثلاث بيوت يخبلن نفس الوقت كل شيء ما. لا بس احنا نظل هيك فقر، احنا نظل هيك فقر. عمي شوف هذيك عاكسة الشمس عليها، شوف البياض مالتها هذيك الاوتمن شلون تخبر فقر. اوف الله هاي لو عندي يومية بالمنصور من وراها. شنو عينك؟ معود السماوي هاك. علاوي اليوم اريد اصالحك بموضوع. انت زين رجال خير، صلي وصوم. حبيبي علاوي اليوم اريد اخذك وحامي وياك رجع خوش رجال ابوها خير نحضرهم. شو تقول؟ هاي يلا يلا معود معود روح استنى ملابس كل مبدل كبير معود ما بيها شيء كل شيء معود. لا لا عمي لا ما لا لا. Say that you love me, say that you need me. علي دجيانا حتجوز انا حتجوز انا خلاص حتجوز هلا يا اهلا وسهلا. تفضل اخويا تفضل. هلا هلا شلونك؟ تفضل تفضل. وين صاحبك؟ شلون؟ شنو هذا الحذاء؟ طب كابو؟ دبا ولد عمي شلونك؟ شلون صحتك؟ اهلا وسهلا عمي، ان شاء الله شرفتوا نورتوا البيت. عمي جينا نصالحك بموضوع. ان شاء الله. والله عمي جينا نصالحك بموضوع. ان شاء الله. والله عمي جاي نخطب عيد بنتك المحروسة لاخويا. جاي نخطبها لاخويا كروري حبيبي. شرفت حبيبي كروري. اليوم بنتي يمك هاي واخذها من هذا الشارع. رحم الله بيك مقصر مثل ما اخوي كرار خوني بهاي الشغله وقال لك تجي وياي. ان شاء الله. وانا وكرار يعني اصدقاء من قبل. واتكفل لك فيه اني. ان شاء الله. ابني راح يجي هسه شيخ ونتشرف بالزواج. الفاتحة. عمي وين قاعدين؟ احمد امك وين قاعدين؟ قوم قوم. معودي قوم وين قاعدين؟ لا هاي قوم. استريح شيخ استريح. الله يلا. الله بالخير. الله بالخير والعافية. هلا حبيبي. لا موجود ابني؟ يا عمي راح اسال ابني. ان شاء الله. عمي ابو البنية يقول قاعد دور ما اشتغل. يا بنتي جاسمين هل تقبلين الزواج من كرار جاسم؟ فقولي نعم. الثانية هل تقبلين بالزواج من كرار جاسم؟ فقولي نعم. الثالثة قولي نعم. الثالثة هذه هل تقبلين بالزواج من كرار جاسم؟ قولي نعم جاسم. يا ابنتي الرابعة قولي نعم ولا تخسرين حياتك. هذه الرابعة والأخيرة قولي نعم. إن قلت كلا فلا تجدين حياتك إلا موتا. الرابعة والأخيرة هل تقبلين أن يكون لك زوجا كرار جاسم؟ فقولي نعم. شو ماكو؟ أبوي شو السالفة وين؟ والله شيخنا بلا زحمة بكت تفتح لنا الباب. الله لا الله اكبر عليك. لا شفته شفته. الله لا اله الا الله. ايش بيها شو ميتة؟ لا اله الا الله. هاي ميتة. يا بنتي يا يا تطوى يا عبد التطوى. بس افهمك حجي بس دقيقة دقيقة. المونتاج سويت. يابا يابا يا قلبي.